الا كنتو كتستهلكوا هذه الكمية ديال زيت العود كل نهار فانكم كترتكبوا واحد الخطا كبير. السلام عليكم، معكم دكتور الحجباوي حمزة، واليوم غنتكلموا على اهمية ديال زيت العود، ولكن بالاخص على الكمية اللي خصنا نستهلكوها باش نبقاو في صحة جيدة. شوف، زيت العود مهم للصحة ديالنا وفيه بزاف الفوائد، ولكن en même temps فيه واحد السعرات الحرارية اللي تيكونوا كتار وكتار بزاف. ولاحظت ان المغاربة تيستهلكوا بزاف ديال زيت العود، الشيء اللي يقدر يخلق لهم مضاعفات خطيرة بحال السمنة وزيادة الوزن. الجهات الصحية المعنية كتنصح بجوج معالق الكبار ديال زيت العود كل نهار بالنسبة للانسان بالغ في صحة جيده. اذا الا زدنا على هذا الشيء راه غنزيدو غير في الوزن وفي المضاعفات، وغيولي الضرر اكثر من الاستفاده. داكشي علاش حاولوا تنشروا هذه المعلومة على واسع النطاق باش كلشي يستافد. حافظوا على صحتكم وخذوا واحد الكمية معقوله. ونختمها كالعادة ان الوقاية خير من العلاج.